programme راح تخدم به هنا في؟ Bon، مازال تما جيت قلت لك كانوا الناس في les chambres كانوا راقدين ولا. Donc juste مورا الفطور ان شاء الله sûr راح يكون programme spécifique parce que راني retard، ça fait 15 jours ما entraînيتش معاهم. وان شاء الله كيما يقول لك الواحد يزيد شوية la volonté من عنده باش au moins ي rattraper شوية le retard هذا. ال retard اللي عنده. ان شاء الله يا ربي. الله يسلمك، صحة فطوركم.